عندنا امكانية انه يجي مستثمر يجي يشتغل، لانه احنا في كل القطاعات محتاجين استثمار، في كل القطاعات، بالمستشفيات، بالمدارس، في كل مجال احنا نحتاج عمل. هسه ما اعرف، هسه السيد السوداني هو الرجل يعمل. لكن خلي اقول فد شيء، وهذا اقول يعني اسمعوني عادي، يعني ما عندي مشكلة، انا ترى احكي شيء صريح، اللي يعجبه يعجبه، ما يعجبه خلي شيء يسوي خلي يسوي. للاسف اخوه يوسف ويا السيد السوداني ما خلوه يكمل برنامج. انا ما احكي، بعدنا ما وصلنا لا الكرد ولا السنة. هذول كم اكو معرقلات وكل واحد يريد النفسه، لكنه انت اللي بداخل اللي صعدك وبعدين تيجي تعرقل له او ما تسمح له، هاي كارثة. يعني بيش هذا السلوك يعني سلبي، يجب ان نعمل جميعا من اجل ادواتنا. احنا احزاب، يعني خلينا نقول واحد يكمل الاخر. اليوم انت تحكم لعل باكر يصير عندي. بس لازم يكون عندك بصمة حتى انا باكر انتخبك.